Pas de panique. الطاكسي ماشي ماشي، يبداو الخلايا في وسط الغاشي، القراب بالمدافع. الطاكسي ماشي ماشي، يبداو الخلايا في وسط الغاشي، القراب بالمدافع. كمل بذيك النية، pas de panique، دوك تتبدل العقلية. Pas de panique، كمل بذيك النية، pas de panique، دوك تتبدل العقلية. Pas de panique. اهلا وسهلا بكم مستمعينا في كل مكان، نرحب بكم في برنامجكم الاسبوعي بحث في فائدة العائلات. تطلع هذا هو من الحوايج. سيده جاتنا اليوم وهي مقلقة بزاف على وليدها اللي خرج عنده يومين وما بان عليه حتى خبر. كان لابس هاد اللباس، نزيدو نعاودوه للمستمعين اذا شافوا هاد الطفل منير عمره 13 سنة وهو يعني شعره طويل شوية ولابس قمجه à carreaux حمراء، قمجه حمراء à carreaux وسروال جين ازرق و basket. وين تكون انت؟ اسمك منير. اسمك منير، وين تكون؟ واش بيك هربت من الدار؟ ليه؟ وعلاه وليدي؟ واش داير هذاك جاي صغير جاي في الدنيا، هاي موك تحوس عليك دوك، هاي متقلقه تلقاها مسكينه علاه؟ ها؟ انا وليدي دوك نديك la police، روح للطروا سونترال. واش كاين سيدي؟ ما نديكش، احكي لي واش كاين، احكي لي واش كاين، واش كاين؟ احكي وليدي ما تخافش، رانا ما نديرو لك والو. ها ما احكي يا سيدي، يا خوك يا سيدي، راني خوك كبير واحكي معنا، وهذا راه عامة كبيرة سيدي. والله العظيم. ياو pas de panique ياو. هو صاحبي كي جا خارج من الدار ما على باليش انا الصيغة والذهب داه معاه، حتى كي خرج باش عرفت بلي ما صبتش الصياغة والذهب في الدار. بصح معليش ربي يسمح، انا l'essentiel يعاود يرجع لي وليدي باك، انا مانيش قادرة n'imaginer بلي عندي ما كانش. يعني راكي سامحت له هذه الغلطة؟ راني سامحه، راني سامحه، مانيش قادرة، مانيش باغية وليدي يتربى في الشارع. وذهب واش درت؟ المجوهرات هذا كمية كبيرة ولا صغيرة؟ انا دوك نديك la police. اه نديك وليدي. اسمع حني روحك وريا عاقل، انا دوك نروحو la police، نروحو la police نعطيو لهم هذو الامانة. زيد ورا ذهب، زيد اجبد، زيد زيد اجبد الذهب ورا. وليدي دوك تلقى امك شقه عمرها حطته في الذهب هذا، روح تسرقو. لا لا façon دوك نعقبوا لل commissariat نديكم. نديك نديك اخويا، وهذا ذهب انا ما نديش. هذا دوك la police. ما نديش. راك عامل زيد هذا. زيد هات هذا، ها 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 زيد هات، زيد اجبد واش عندك باش ما نديوكش. هكذا دوك نديهم من داركم، قول لي وين دوك نديهم انا ندار. زيد اعطي لي واش درتي. والله هذا واش كاين. ومزيان. شوف خير ورينا داركم نديوك لامك وتدي ذهب، والله نديوك la police. يا هاك نديوك la police، راك تما سراق ويدخلوك للحبس. نديوك لامك، امك قالت لك الله يسمح. الله يسمح. والله راهي في الاذاعة على بالك. هاي مزيان صافي. راهي في الاذاعة، دوك نروحوا للاذاعة. ياو pas de panique. ديت هذوك الذهب وما تدينيش، اديهم انت. شوف واش ندير بالذهب؟ يا اخي يا اخي، كيفاش تعطيني زعما مليار، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وعند ربي نقول، وعند ربي كيف نتحاسب معاه؟ ها؟ يا اخي راح نديو شبر، كي نموتو راح نديو شبر، هذاك واش راح نديو معانا؟ راح نديو معانا هذا، تدي صوارد ما تدي والو، تدي فايلك يا وليدي برك، ماكش فايدة عليا، وقلت لي ولا شاف فيه بون؟ ها؟ ما كانش انا والله، وراك شايف الكاميرا مخفية. Pas de panique. لا خلاص. والله ما كانش، هو ما كانش. هاي صح. من بعد روح لي انا. روح. وين السيد؟ وين السيد؟ وين السيد؟ عبد الرزاق. وين السيد؟ شو؟ وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ هذا الساكودو راح. كيف تخليه انت الساكودو؟ ولا وين نعرفه هذا؟ ولا وين نعرفه اخويا؟ وين نعرفه؟ Pas de panique. انا ما كنتش كاين في الساكودو هذاك. ولا وين عمري يا خويا. ولا وين على بالي؟ ولا وين نعرفه؟ سبحان الله، جا واحد هذا الساكودو راح. تعرفوه؟ ما نعرفوش. نعرف كيفاش؟ ولا وين على بالي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. هاو grand détail. لا tricot blanc. وكيفاه دوكا كيفاه؟ ولا لا نكذب لك كيفاه؟ راك تضحك لي يا سيدي، راك شبيك هذا؟ يعني سبحان الله، وين على بالي؟ السلام عليكم. ايوا خرا فيها 200 مليون يا محمد. يا انا فيها 200 مليون واش تعاون يا خويا؟ جيت في المكسيك ودرك دخلت في زوج هنا ولا وين على بالي؟ وتخلي هذاك يهز برك ولا؟ لا انا حملت. يا سيدي تجيبي صوت عطونا بلا رمضان سيدي وجابوها لي خيشوني ما نعرفو حتى اخويا. انا وانا وين على بالي يا خويا؟ وش بيك هذا؟ وانا خليتك انت اخويا. محمد وش بيك؟ خليتك انت والله. لا انا حانوتي ولا انا قاعد لك انا لا حانوتي ولا؟ Pas de panique. خليتك بصح انت اللي خليتك هنايا. واش خليتني لهنايا؟ هذا في كابين جا صاحبك عيط لك قال لك ارواح والاخر جا هز وانا وين على بالي؟ عطيتك 50,000 قلت لي استنى نهضر ومن بعد دوك نقلب لك الصرف، راني نستنى في الصرف. ها ايه وش هو؟ او ساكودو راح. وانا وين على بالي بيك؟ الصرف تاعك. وانا وين على بالي بيك ساكودو تاعك؟ وانا وين على بالي بيك؟ كيفاش نديرو درك؟ عيط la police. عيطوا la police. لا عيط. مانيش خايف. مانيش خايف. عيطوا la police. عيط. عيط لها منها. عيط. caméra cachée. كاميرا مخفية. Yo, pas de panique, hein. كاميرا منصوبة وانت غافل بالك تتهول، خليك عاقل. الكاميرا منصوبة وانت غافل بالك تتهول، خليك عاقل. Pas de panique كمل بذيك النية، pas de panique وتتبدل العقلية، pas de panique كمل بذيك النية، pas de panique وتتبدل العقلية.